السلام عليكم. اليوم غادي نشوفو لو بوزيسيونمون. لو بوزيسيونمون هو الكاتريام شابيتر في الماركتينغ دو باز. أول حاجة غنشوفو بعدا اون ديفينيسيون ديال البوزيسيونمون، لي زوتيل دو ديفيرونسياسيون، البوزيسيونمون، لي تخوا كيسيون اللي كيجاوب عليهم يعني هاد لو بوزيسيونمون، لي استراتيجي دو بوزيسيونمون، هما تخوا استراتيجي. المهم هادشي اللي كاين. أول حاجة غنشوفو الديفينيسيون. Le positionnement consiste à donner une place du produit dans l'esprit du consommateur. هذا هي لا باز ديال لو positionnement. لو positionnement هو أن يعني ديك لو برودوي يكون يعني مشهور، ولا يكون عنده واحد البلاصة في l'esprit du consommateur. يعني الكونسوماتور اون فوا تقولو مثلا واحد الاسم ديال واحد لا مارك غيعرفها نيشان، اولا اون فوا مثلا يشوف واحد اللوغو ديال واحد لا مارك غيعرفها نيشان. يعني هذاك هو لو بوزيسيونمون، هادشي هو اللي كنقصدو بالبوزيسيونمون. يعني ديك لا مارك معروفة بالنسبة يعني لو كونسوماتور. مثلا لو كونسوماتور غيشوف مثلا اللوغو ديال مرسيدس اولا مثلا ديال داسيا ولا شي حاجة، بالخصوص لي زوم ملي غيشوفو يعني هاد اللوغو ديال هاد لا مارك اولا الاسم ديالها، نيشان غيجيهم فراسهم واحد ليسبري على هاديك لا مارك، واش زعما مزيانة واش ما مزياناش. يعني كتكون يعني بحال المميزات ديالها كيكونوا معروفين يعني في السوق. يعني اون فوا تقول ديك الاسم ديال هاديك لا مارك، راه تعرف نيشان، غتعرف واش هاديك لا مارك مزيانة ولا مزيانة. تاني حاجة عندنا le positionnement du produit s'appuie sur les caractéristiques qui font distinguer le produit. يعني le positionnement ديال البرودوي عنده علاقة direct les caractéristiques de produit. يعني كل ما كان le produit de qualité و un produit عنده des caractéristiques اللي هما زوينين، وديك الساعات كيكون يعني معروف عند الكونسوماتور بواحد الطريقة اللي زوينة. يعني كيكونوا واخدين واحد الفكرة زوينة على ديك لا مارك، الوغ اي واحد هدر معاهم على ديك لا مارك غيذكروها ليه بواحد الطريقة زوينة. هذا هو لا باز ديال البوزيسيونمون، هي ديك البلاصة اللي واخدة لو برودوي في ليسبري دو كونسوماتور. لي زوتيل دو ديفيرونسياسيون، يعني لي زوتيل اللي كيمكنوا لو برودوي اولا ديك لا مارك انها تكون ديفيرون بارابور او زوطر، انها تكون متميزه. يعني شنو هما الحاجات اللي كيخليهم واحد لا مارك متميزه على لي مارك الاخرين؟ اول حاجه عندنا لو برودوي هو نيت. مثلا عندنا لي زوتوموبيل، مثلا واحد لا مارك كما قلنا قبل مرسيدس، مثلا لو برودوي نيت لا فورم ديالو، الكونفيغوراسيون ديالو، البريستيج، مثلا لا فورم، ديكوراسيون، هادشي كامل داخل في البرودوي. يعني هادشي كامل راه كيلعب دور. يعني كل ما كان البرودوي دو كاليتي كما قلت قبل، كل ما كان معروف كتر، كل ما كان ديفيرون بارابور او زوطر برودوي. لو سيرفيس اللي كيتقدم مع هذاك لو برودوي حتى هو راه كيميزو على لي برودوي الاخرين. اول حاجه لا فاسيليتي دو كوموند، يعني السهوله ديال اننا نطلبوا هذاك البرودوي. مثلا ديك لونتربريز عندها واحد السيت انترنيت اللي كيسهل الولوج كتر ديك لي كوموند ولا شي حاجه بحال هكا. حتى ديك لا فاسيليتي دو كوموند حتى هي راه كتلعب دور. يعني عندهم مثلا ان سيرفيس دو كاليتي، لو ديلي دو فورماسيون حتى هو، يعني ديك لي سيرفيس ابري فونت، داكشي كامل اللي عنده علاقة بلو برودوي راه كيلعب دور. يعني في ليماج ديال لو برودوي ولا في ليماج دو لا مارك. لو بيرسونيل اللي كيخدم في ديك لونتربريز، اول حاجه ملي كيكونوا دي بيرسون اللي هما كومبيتون عندهم لا كريديبيليتي، ديك الساعه حتى داكشي هذاك كينعكس على لو برودوي. يكون لا كومبيتونس ديال لي زوفري ولا كومبيتونس ديال لي كادر اللي خدامين في واحد لونتربريز راه حتى هي كتامبليكي لا ديفيرونسياسيون ديال البرودوي كيكون ديفيرون. يعني النتيجه كتكون زوينه كل ما كان الكادر اللي خدام ديك البرودوي مزيان، كل ما كانت النتيجه مزيانه. ومن بعد عندنا ليماج يعني السيمبول ديال لا مارك. ليماج هو يعني اللوغو ديال لا مارك. بحال مرسيدس راه معروف اللوغو ديالها معروف، كتقول مثلا كل شي مارك اخر مثلا كنقولوا سيتروين كتعرف نيشان يعني اللوغو ديالها كيفاش عامل. مثلا
أي مارك اللي كتكون معروفة راه كتكون معروفة غير بالاسم ديالها واللوغو ديالها، هما الحاجات اللي ولا كاليتي ديالها، لا كاليتي ضروري، لا كاليتي السيرفيس اللي كيقدمو، هادو هما الحاجات اللي كيميزو أي برودوي على برودوي آخر. لا ديستريبيسيون يعني التوزيع ديال ديك البرودوي، لا كوفرتور دوغري دو بيرفورمانس يعني الأداء ديال ديك البرودوي كيفاش عامل، لا ديستريبيسيون واش ديك البرودوي يعني متواجد في لا ديسپونيبيليتي ديالو في أي بلاصة، يعني فين واش تلقاه ولا ديك البرودوي صعيب تلقاه، بحال هكا. هادشي كامل هذا راه كيميز يعني كيديفيرونسي ان برودوي على واحد آخر. لو بوزيسيونمون ريبون ا 3 كيسيون، يعني هنايا عندنا 3 كيسيون اللي كيجاوب عليهم هاد لو بوزيسيونمون، يعني شنوهما الحاجات اللي كيعاون في باش كينفعنا حنا باش كينفع لو بوزيسيونمون لونتربريز. أول حاجة كالون نو رابورتي دو سبيسيفيك كونسوماتور، يعني شنو حنايا اللي كنعطيو للكونسوماتور، شنو الحاجة اللي كنعطيو للكونسوماتور اللي هي مبدلة على لي كونكورون، شنو الحاجة اللي حنايا كنعطيو لهداك الكونسوماتور واللي مكايناش عند لي كونكورون، شنو هي بحال نقولو لو سيرفيس سبيسيال اولا البرودوي سبيسيال اللي كنعطيوه حنا للكونسوماتور ومكاينش عند أي واحد، يعني غير عندنا غير حنايا بوحديتنا، يعني بحال نقولو لو كلي دو سوكسي ديال لونتربريز. Les avantages spécifiques du produit face à ses concurrents. وتاني سؤال اللي هو en quoi notre produit peut-il être jugé différent des autres par notre cible. Étudier l'offre et la qualité de l'image de marque. يعني شنو هو en quoi notre produit peut-il juger différent par notre cible. يعني بالنسبة للسيبل ديالنا اللي حنايا، يعني السيغمون اللي حنا سيبليناه باش كيميز يعني البرودوي ديالنا على لي برودوي الاخرين، شنو الحاجه اللي كتميزو على الحاجات الاخرين. كاين بروميس الون نو دوني على لاشتور، يعني شنو هو الوعد اللي حنا عطيناه لاشتور اولا كنعطيوه لاشتور، واش حنا وفينا بهذاك الوعد ولا لا. مثلا حنا مثلا في الاشهارات اللي كنديرو داكشي، يعني كنوعدو لاشتور بواحد البرودوي دو كاليتي، كنوعدو بواحد لو سيرفيس ابري فونت اللي هو بيرفورمون، كنوعدو يعني بزاف د الحاجات، واش حنايا يعني ديك الوعود اللي درناها واش حنايا قادين بها، واش حنا عملناها ولا لا. لي زافونتاج دو برودوي بروبوزي، يعني لي زافونتاج يعني الحاجات لي زافونتاج كيدخل فيها السيرفيس، كيدخل فيها الكاليتي دو البرودوي، كيدخل فيها بزاف د الحاجات، يعني اي حاجه مرتبطه بالبرودوي، لا ديسپونيبيليتي ديالو، بزاف د الحاجات. هادشي اللي عندو علاقة بالبوزيسيونمون. من بعد عندنا لي استراتيجي ديال البوزيسيونمون، يعني شنو هما الاستراتيجيات اللي تقدر تستعملهم لونتربريز باش اوكيبي باش يعني تحتل واحد البلاصه مهمه في يعني اولا واحد البلاصه بوحديتها ديفيرون في البلاصه في ليسبري ديال لو كونسوماتور. لونتربريز peut définir sa stratégie à partir de 3 références، يعني يمكن لها تحدد لا استراتيجي ديالها اعتمادا على ثلاثه ديال الريفيرونس، ثلاثه ديال المراجع. يعني باش تحدد واحد الاستراتيجي خصها اول حاجه تعتمد على البرودوي، تدرس البرودوي، تدرس الكونسوماتور، وتدرس لا كونكورونس كيفاش دايره. هادو هما ثلاثه ديال داكس اللي ضروري خصها تعتمد عليهم باش تحدد واحد الاستراتيجي ديال البوزيسيونمون ديالها، باش تحدد واحد الطريقه اللي من خلالها غتقدر تجعل ديك البرودوي اونيك بالنسبه يعني لي كونسوماتور. اول حاجه قلنا هي ان تدرس البرودوي، يعني اناليزي البرودوي مزيان، لي زاتريبي دو برودوي، لا طاي ديالو، الكومبوزيسيون ديالو، لومبالاج ديالو، الكونديسيونمون، اي حاجه عندها علاقه بالبرودوي يعني انها تاناليزيها، تعرفها مزيان، تعرف البرودوي ديالك كيفاش عامل، شنو هما لي بوين فور ديالو، شنو هما لي بوين فيبل ديالو اللي خصك اميليوريهم، اي حاجه عندها علاقه بالبرودوي. لي سيرفيس روندو بار لو برودوي، يعني شنو هو السيرفيس، شنو هي الخدمه اللي كيأديها ديك البرودوي، شنو هو لو بوزوان اللي كيلبيه ديك البرودوي. لو كونتوني سيمبوليك يعني بريستيج، بويسانس. كونتوني سيمبوليك يعني شنو هي ديك القيمه اللي كيعطيها اللي كيعطيها ديك لو برودوي، يعني البريستيج ديالو، من الاناقه ديال ديك البرودوي انيق. مثلا لي زوطوموبيل كاين ناس اللي كيعجبهم ديك يعني النوع ديال الطوموبيلات اللي كيكون لا فورم ديالو يعني كيكون فيهم البريستيج، كيكونوا كونفورطابل، يعني فيهم متوفر فيهم الراحه اول حاجه، والاناقه يعني انيقين بالنسبه للمظهر، بالنسبه
يعني اللون بالنسبة بزاف د الحاجات اللي كيلعبوا دور في هاد لو كونتوني سيمبوليك. لا كرياسيون دو نوفيل كاتيجوري دو برودوي، يعني لا كرياسيون دو نوفيل كاتيجوري دو برودوي، يعني ديك البرودوي هداك نيت يمكن يعني لونتربريز أنها تكري قام آخرين عندهم على قام آخرين من نفس البرودوي، يعني تأميليوري ديك البرودوي وت ودير دي زينوفاسيون آخرين وتكريي دو نوفيل كاتيجوري ديال من هداك البرودوي نيت. تاني حاجة خصو تعرف لو كونسوماتور، خصو تاناليزي لو كومبورتمون دو كونسوماتور مزيان. أول حاجة لي كاركتيرستيك دو كونسوماتور، يعني ستيل دو في ديالو، كيفاش كيعيشو ديك الناس هادوك اللي غنسيبلوهم حنايا، كيفاش لو مود دو في ديالهم، كيفاش كيعيشو لي سونطر دانتيغي، الاهتمامات ديالهم، شنو الحاجات اللي كيعجبوهم، شنو الحاجات اللي مكيعجبوهمش. هادشي كامل هدا راه دي زانفورماسيون اللي هما مهمين بزاف خص لونتربريز يعني تحصل عليهم. داكشي علاش كتلقى لي زونتربريز كيخلصوا بزاف الفلوس باش انهم من الشركات ومن لي سيت، داكشي كيخلصوهم بزاف د الفلوس باش انهم غير يعطيوهم يبيعوا لهم ديك لي زانفورماسيون ديال لي كليون ديال لي كونسوماتور، يبيعوا لهم معلومات على لي كليون باش كيعرفوا هما شكون يستهدفوا، شكون هما الناس اللي مهتمين كثر بديك البرودوي. لو فوليوم دو كونسوماسيون، يعني حجم الاستهلاك، واش دي غرو كونسوماتور واش كيستهلكوا بزاف، ولا دي موين كونسوماتور واش كيشريو بزاف ديك البرودوي ولا شويه، ولا بتيت يعني دي بتي كونسوماتور يعني ما كيشريوش بزاف، ما كيستهلكوش بزاف هذاك البرودوي. لي زوكازيون دو كونسوماسيون، يعني الوقيتات فاش كيكونسوميو الناس بزاف، يعني واش هذاك البرودوي اللي كديرو لونتربريز ولا اللي باغا انها اللي باغا انها دير واش كيتكونسوما العام كامل، يمكن الناس اللي يشريوه يعني يستافدوا منه، اولا غير واحد البرودوي اللي يعني اللي كيصلح غير مثلا في الاعياد اولا مثلا شي مناسبات ولا بحال هكا. هذه هي ليزوكاسيون دو كونسوماسيون. لا ريدكسيون دي ريسك بيرسو، يعني لا ريدكسيون دي ريسك بيرسو، يعني نزلو من لي ريسك، يعني ميبقاش خصنا نتفاداو لي ريسك لونتربريز، خصها تتفادى لي ريسك مع لي كونسوماتور، يعني متمشيش لواحد النوع ديال لي كونسوماتور اللي ميخدمش معاها، اللي ما كيكونسوميش يعني بزاف، بحال هنا لي بيتي كونسوماتور. آخر حاجة خصها تدرس مزيان لونتربريز، خصها تدرس مزيان لا كونكورونس، يعني كيفاش دايرة المنافسة في هادوك لي سيكتور. لا ريفيرونس او كونكورون، يعني شكون هو لو ليدر في ديك السيكتور، واش هي نيت لو ليدر في ديك السيكتور، يعني الليدر يعني هو لونتربريز نيميرو 1 في ديك السيكتور، يعني هي الطب ديال لي زونتربريز، يعني هي احسن انتربريز في ديك السيكتور. السويفر هو اللي كيجي من بعد الليدر، يعني كيكون تابع، يعني تابع. لينوفاتور هما ديك لي زونتربريز اللي إنيوف، يعني ils se développent rapidement، يعني كيديرو دي زانوفاسيون كل ساعة كيخرجو ان برودوي جديد، هادوما هما اللي كيتسمو لي زانوفاتور. لو نيفو دو بري ريلاتيف، يعني المستوى، خصنا ضروري نشوفو المستوى ديال لي بري في لو مارشي كيفاش داير، يعني لي كونكورون شحال كيبيعو. لو رابور كاليتي بري ريلاتيف، يعني خصنا نشوفو ديك الرابور، ديك العلاقة ما بين الكاليتي و البري ريلاتيف باش نقدرو ادابتيو الكاليتي مع البري، يعني ماشي نديرو ان برودوي دو كاليتي ونبيعوه بواحد الثمن اللي رخيص اللي مغنربحوش فيه حنايا. حنا دايما خصو يكون عندنا واحد لادابتاسيون ما بين لا كاليتي ديال البرودوي اللي غنبيعوه و لو بري اللي غنبيعوه به، يعني عاوتاني منبيعوش بواحد لو بري اللي مبالغ فيه ولا واحد لو بري اللي سو استيمي، اللي يعني قلل من القيمة ديالو الحقيقية. لو مود دو ديستريبيسيون، يعني الطريقة باش كيديرو لي كونكورون باش كيديرو لا ديستريبيسيون، يعني باش كيوزعو ديك لي برودوي، ونشوفو واش حنا غنتبعو نفس الطريقة ديال لا ديستريبيسيون ولا غنتميزو عليهم بشي حاجة، ولا غنختارو دي كانو دو ديستريبيسيون اللي هما مختلفين على لي كونكورون. هادشي كامل كيدخل يعني في الحساب، خصو يدخل في الحساب ديال لونتربريز باش تقدر يعني تعرف الاستراتيجية اللي غتبعها باش انها يعني تخلي البصمة ديالها، كما كنقولوا تخلي البصمة ديالها في الذهن ديال الكونسوماتور، دائما تخلي بلاصتها في الذهن ديال الكونسوماتور. وكاينين بزاف ديال لي زيكزامبل اللي هما راه غير الاسم ديالهم معروف، غير الاسم ديالهم يعني مخلي بصمة في الاسم في الذهن ديال الكونسوماتور، معروف. يعني مثلا كتقول ايفون معروف لا سيكوريتي، معروف اللي بغا بشي حاجة بشي خاصيات بحال هكايا، هذا اللوغو ديالو
نيشان كتقول ايفون كيجيك اللوغو ديالو يعني الراس ديالو. هذا هو البوزيسيونمون، هذا هو الفغي سونس ديال لو بوزيسيونمون. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوه. وان شاء الله المهم اذا ما فهمتوش يعني شي حاجه ولا ممكن تخليو لي كيسيون دي كومونتير نجاوبكم عليهم ان شاء الله. وشكرا.